وما لنا عم نحكي هالحكي، ما لنا عم نحكي هالحكي مشان والله انه والله تشفقوا علينا او هذا او الى اخره. لا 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 لا، احنا عن جد نادمين، احنا عن جد جد نادمين. هذا الطفل شو ذنبه؟ هذا الطفل شو ذنبه يعيش برات بلده؟ شو ذنبه هذا الطفل؟ واطفال مثله مثائل طلعوا على هالحاله اللي احنا فيها. شو ذنبنا احنا؟ احنا شو ذنبنا نعيش بمأساة؟ لا ما لنا ذنب، احنا ما لنا ذنب وحيد. احنا ما لنا ذنب نعيش بمأساة ولا لنا ذنب. فهمت علي شلون؟ يلي سامعين الصوت، انتو يلي سامعين ندائي، ما لنا ذنب. هاي هي الشركات، الشركات الاستخبارية، هاي الموساد، شركات الموساد. هذا هي شركة اغاد اللي حاويتنا، اللي حاويتنا هون بالمخيمات. هاي المخيمات شايفينها، هاي حالتنا هون، هاي حياتنا، هاي حياتنا. ما بدنا احنا ما بدنا نعيش غير بهيك وضع، وضع مأساوي سيء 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 سيء. ما بدنا الاسد، احنا قال ما بدنا الاسد. الاسد كان متفضل عروسنا وعروس اهالينا يا عمي، سوانا بشر. والله مو ما تفكروني عم ببالغ، لا والله ما عم ببالغ، والله العظيم ما عم ببالغ. ما بعرف شو احكي. انا بناشد اهالي الجنوب، جنوب سوريا، محافظة دارة، لا يتغرر فيكم يا اخي. انا قريب عليكم من الجولان، لا يتغرر فيكم. ارجعوا لحضن الوطن، ارجعوا للوسخ تبع الوطن، لسطول الزبالة تبع الوطن، ولا تفوتوا ويصير فيكم مثل ما صار فينا. اقبلوا المصالحات، اقبلوا المصالحات. صدقوني اللي كانوا يلعبوا بروسنا، اللي ضبوا دولار وجمعوا دولار من السعودية ومن قطر ومن غيرها ومن غيراتها ومن إسرائيل من الموك، هذول اللي ضبوا دولار وناموا على دولار، هذا هم عايشين. اللي طلع على أوروبا اللي دشرونا بالمخيمات وهون وفلتوا، ركبوا أحدث السيارات بالعالم، وإحنا إحنا الضحية، إحنا الضحية. شوفوا إحنا الضحية. هاي هاي الخيم تبعنا، شايفينها؟ هاي الخيم تبعنا، احنا الضحية، احنا الضحية. انتوا راح تكونوا ضحايا مثلنا، تعالي شلون؟ فاني بناشد الروس بالبداية، وبناشد بلدنا الحبيبة والعزيزة وقائدنا المفدى المناضل بشار الاسد، ورحمه الله ابوه حافظ الاسد، اللي ما سوى للشعب السوري الا كل خير. لكن لعنة الله، لعنة الله على حكام الخليج العربان، أباهين القمل، أباهين القلق، لك أباهين الوسخ اللي وصلونا لهون، غرروا هالقادات الوسخة، ضعفاء النفوس، ضعفاء الضمير، ضعفاء الوجدان، ضعفاء الوطنية، ضعفاء الشرف، اللي وصلونا لهون. ومن أبناء السوريين يا للأسف، يا للأسف باعونا بالدولار. احنا اللي نبعنا وشارينا، احنا اللي نبعنا وشارينا. وهاي خيمتي.